وسهلين ومرحبتين بالغاليات الحبيبات ديالي، لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وصحه جيده. المهم البنات، اليوم فيديو جديد على قناتي وقناتكم. مرحبا بكم والف مرحبا بكم. لاول مره كيشوف القناه كنقول له مرحبا بك، تضغط على زر الاشتراك باش يوصلك الجديد فضلا وليس امرا. اليوم البنات غادي لواحد البلاصه، واحد العين عند الله سبحانه وتعالى، غير من الحجر. غادي نمشيو نجيبو منها واحد العشبه باش غادي يشربها الراجل على بوصفير. وهانتو يشرب اتي في ثواني، ها هو تاني يشرب. شنو هو؟ قالك ماشي في الطريق نغنيو. ماشي في الطريق، وحنا يلاه شويه بعدا كدرنا ورجعنا نغنيو. انا كنجاوب على الخلق. مشيش في الجوايه كاملين. شي نمشيو منعفين ولا من الجهه الاخرى؟ اما عندي احنا ماشيين. يلا قول يا ماما اوبلا. اللي هو الثاني. هو اوبلا. هادي فيلا تاعي. عاطي ساعه لهيه. اجا اسينات. شحال لعبنا في هاد الدوائر هادو، سبحان الله العظيم. العين كاينه لهيه. هاي نطلعوا من ديك البلاصه باش نهبطوا. هاد البلاصه، هادي الدار ديال الاستاذه ديالي اللي قراتني السادس. هنا كيخلصوا الماء اصلا سادين. اجي راه كيخرجوا، راه كيخرج في العين. شوف هيا نسرين، اش كتعمل هنا؟ شكون تنزر؟ هذه هي العين. هذا هو الغازو كيكون. ديال العين كيغسلوا فيها الطوموبيلات، كان كيغسلوا حتى الزرع. عندك طيح اسينات. شتي البنات من الحجر. غادي يدخل الماء على داكشي، حيد الصنداله. يلا اجي لهنا. هنا كيكونوا هنا. السلام عليكم. فكان الصراع على بقنينه، وصيت على شي واحد قالوا لي سير نجي في القياده. لا حولي. أما ما تشور ما حولي. ما حولي. هنا كاينه البنات، كاين الاخر قالت لك اسينات خاصها حولي. دابا صحابتها دابا حنا جايين نختاروا الحولي. تجي تصوري مع الحولي؟ واخا بنتي دابا نمشيو ليه. دا شجره البنات سميتها، هذه الشجره سميتها سالف عيشه. هانتو كي دايره تبارك الله، غير طايحين وريقاتها ما شاء الله. وها انا تما كاينه كنبان في ديك الباب. ثم البنات الماء، هاد البلاصه كلها فيها الماء. هاد البلاصه اللي فيها الخضوريه كلها فيها الماء تبارك الله. حنا اصلا بلي دون سميتو بدون يعني بدون وقت الربيع كيكون عندنا هاد البلاصه كلها خضره، والماء ما شاء الله. هاد الشجر كتلقاه خضر كله. شوف هاد الشجره شحال قالك في عمرها من عام. هادي شحال في عمرها؟ ملي كنا كنجيو حنا نلعبوا هنا قبل كاع، يمكن كاع قبل ما نزاد. سير اسينات قبل ما نزاد تبارك الله. هاد الشجر كله كبير،
قبل حتى ما نسكنوا في هذه المدينه حنايا. ها انتم شوفوا شحال كبير هذا الشجر، راه تبارك الله بعمرو حتى هو ما شاء الله. شوفوا دابا هذا فين واصل، هادي سميتو الدرك الملكي هنايا، كوميساريه. كنقلبوا على واحد الربيعه هنا البنات كما كتشوفوا هنايا. حتى هنا الماء هانتم، ما شاء الله الماء. يلا اختاروا البنات العيد. فول البنات، انت راه ساكنين تما البنات هانتوما. نعم انا كنهضر مع البنات. شوفوا الفول تبارك الله، دار النواره ديالو، دار الحب اصلا. نتوما حنا شحال تبارك الله ديال الطبيعه، وعاد شوفوا السكان ما شاء الله. هنا كيكون الورد بزاف البنات فوق قصر الربيع ما شاء الله. تقولوا ما تهليتش فيكم، واخا كاينين صراحه المرض، كاين المشاكل، كنساكمش كنصور لكم. نتوما دايرين لي طيغاس تما، شتي ها كيجلسوا كياكلوا تما. شو شحال شجر، شحال فيه من عام، كتلقاه باقي عايش تبارك الله. عندك اسنه تمشي تاكلك البقره. شوفي المنظر الليبه. هدي في الباب. لا صافي بركه علينا. هانتوما الفول، راه امك اللي بقرا فما شافت الخضوريه كتبعها. شوفوا البنات دايره بحال شتي ما شاء الله. المناطق ديالنا عرفتي ما شاء الله، يعني كلشي الخضوره الفول كلشي كياكلوا غير طبيعي. يعني حنا دائما كلشي عندنا موجود ما شاء الله اللهم بارك. يا بنات يا حلوات، شوفوا الغزالات، شوفوا هنا راه كاينه واحد العين حتى هي راه في ديك البلاصه. هذا هو هذيك الدار ديال سميتو، ها الدار دياله وادي عداده هنايا. داك سميتو الصحفي. شتي تبارك الله الشجر، الماء ما شاء الله. شوفي من الريو، الشمس ما خلاتناش نصوروا بنات. هذه سميتها عين بران، ماء معدني. هاد بالنسبه لهاد العيون كامل اللي كتشوفوها البنات كلهم الماء ديالهم معدني، ما تقيلش على الماء ديالهم حلو ما تشبعيش منه. انا غنهود ليها على هاد البلاصه، غير سيروا قدامي انا ماشي هكذا، حيت الناس كينزلوا من هاد النهار من السوق، كينزلوا واحد الموطور جايب الخضره. ما باش نشد لكم
انا هو ده. هانتي كيغسلوا الماء عند الناس. السلام عليكم. عطيني نشوف داك المهراز. عرض داك المهراز. هذاك المهراز شرب. ايوا اختي الله يخلينا في صباغتنا. حنا ماشي نشربوا باش ما جاب الله. بسم الله. الماء دافي بعداك. قلالت العين ياك جهادات. ما تخافش صافي. بقى غير شريج واحد. ها هي هذاك. هذا نشوف كاين هذاك. نشوف شحال هادي صورات. يلا نطلعوا. زيدوا بقى عين واحد ما عرفتش كتنقص في وقت البرد. ما عرفتش علاش زعما كسهريج واحد. صورك الاحمر. يلا محمد. ها انتم البنات. هذه هي بقنينه فيها بحال هاد المطيشه الصغيره. هي هذه بقنينه عشبه ديال بوصفير. كيطيبوها وكيبقاو يشربوا كاس في الصباح على الريق. صراحه عرفتي قلبنا عليها الستايف في مكان. قلبنا عليها الدنيا كامله بحال المطيشه فيها كتزرع. هذا الشيء ملي كتبجع كيكون فيها الزريعه. سبحان الله العظيم. قطعنا لها الوريقات هما هادو وريقات كاملين. سميتها بقنينه. ها انتما بقنينه يا بقنينه. كتصلح البوصفيره البنات. تقدري اللي ما كيبغاش مغليه يقدروا يديروا لها حتى سميتو حتى كاس ديال الماء ودوك الوريقات طحنهم في مولينيكس وكيشربوا على الريق. ما كاين لا ماكله لا والو. هما الاولى اللي غادي ياكلوا. زوينه صراحه. ايوا قلبنا عليها الدنيا كامله هذه لان ماشي وقتها. كتموت بالسمره دابا لقينا هذا الشيء غير في الستيف والحمد لله. ايوا ها نتوما معايا ان شاء الله. نشوفوا واش غادي نديروا ان شاء الله غدا لشي بلاصه. نديكم معايا الا مشيت.